ندير لها عمرها، غندير لها راديو، ابدا. XL XL. L. يلا مشي. Excusez-moi, pour filmer. Ça, c'est going de FK direct. Marocco. Marocco. Voilà, supporter le Maroc. Voilà le Voilà le Maroc, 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 3-0, 3-0, 3, 3, 3, 3 buts, 3 buts, 3-0 pour le Maroc, 3, 3-0. زاد بيت واحد. زاد بيت. Maroc. اخوان، والله الا تحية للسيد هذا من وجده. ها هما تيجيو جايين transport باش ياخذوا les tenues. هذه مبادرة ديالك ياك؟ مبادرة فردية ديالك؟ اه، فرديه. من وجدة ياك تلعب؟ من وجدة؟ لا، من الرباط. من الرباط، تحية للناس ديال الرباط. هذه مبادرة شخصية للسيد هذا. لا، من الريف، كاين عايشين في الرباط. عايشين في الرباط، تحية. شنو الاسم ديالك؟ الاسم ديالك؟ تحية العادية، المبادرة فردية وفرقتوا نيات هنا على الجمهور. هما دايرين الصف الكل، هما نساء ورجال الكل هنا ايفواريين، جاو ب les tickets ديالهم، الاغلبية عندهم les tickets، بغاو غير des tenues باش يشجعوا المنتخب. ها هو هذا جاب transport، ما بغاش يشد الصف هذا. هذا بغاش يشد الصف هذا. ها هو خلاو حي. ماشي حاطين لهم شي حاجه. Monsieur, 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 organisez les lignes, organisez les lignes. اخويا ماشي شي لبسوهم غير على ود les tailles، غير على ود les tailles وصافي. العدد ولا كبير هنايا. تحية للعادي، خصهم يقادوا هنا les lignes. عادل قال لهم غير قادوا les lignes، دابا قال لهم organisez les lignes، قادوا الصف باش après باش يقدر يعطيهم بنظام. ها هو عادل غادي كيتزاد، دابا هو غيبدا من الاول. هادو حتى جالية لبنانيه. صراحة اي واحد كياخذ tenue كيخرج فرحان. هادو ايضا من لبنان، هادو جالية لبنانيه، هادو لبنانيين جاو دابا سان بيدرو كلها غيكونوا لابسين التونيات. سي اردو المعلومه، هادو مبادرة شخصيه، ما كاين لا فلوس، هادي فلوس، هادي مبادرة شخصية لهاد السيد هذا. باش الناس يكتبوا لا راه كيفرق، مبادرة شخصية السيد عادل من الرباط. السيد اللي جا هو كيفرق من فلوسه، شرات les tenues وجا لهنايا وهو كيفرق بشكل فردي. هاد السيد هذا واخد بالكم على الناس، كيفرق عليهم les tenues، مبادرة فردية وبرافو ليه، صراحة يستحق كل التنويه. Il demande à tout pour le Maroc gagne. اي واحد كيخرج فرحان كياخذ اللي كياخذ tenue كيخرج فرحان. اللي غريب الاخوان كيفاش نشرات المعلومه، كيفاش نشروا المعلومة بيناتهم انه كيفرق واحد السيد هنايا مغربي les tenues، شي تيقولها لشي حتى عمرات هنايا القضية، ولا كلشي جاي باش ياخذ tenue ديال المنتخب ويمشي لل terrain يشجع. واغلبيه كما قلنا هنايا عندهم les tickets، اغلبية mais بغاو tenue باش يشجعوا. اما déjà Vive le Maroc fort.